قاطع الجقاره، وهو صار له تقريبا 5 سنين يدخن، 6 سنين، فاني اشجعك واحسن شيء، احسن قرار اخذته والله. اي والله، الحمد لله، مرتاح ونشاط عندي وهسه. ما تحس بتغيير هاليومين؟ بس يومين. نفسيتي مرتاح، الحمد لله، اشكر. الحمد لله والله يعني. تغيير جذري يعني. لا ترجع وأنا له أنصح بعد. الشباب همينه. لا ترجع له بعد. انصح الشباب يبطلوها، والله العظيم مو زينة لا للصحة ولا للنفس، حتى نفسيتك تعب اصلا. هاي نصيحة هلال، وصلوها لكل الشباب، خلي يتعظون. يابا، اتمنى من علي بن ابي طالب يعطيني جنسيه، خرب شرفي اذا ابقى بالعراق. يابا، شنو الموضوع؟ مو قلت تركت وانصح الشباب؟ اخويا، راح اقول لك شغله. قول. اي واحد يترك الجقاير ابلغ على حسابه. تهسترت اخوي، تهسترت، قمت احكم بنفسي. الله يساعدك، الله يساعدك، يعني بعد ما قتلت تتركه؟ عائلتي كلهم وطلعت. دخن عمي، عائلتك شنو؟ ذابح 7 لحد الان، الله يساعدك، يعني بعد ما تتركه؟ لا، ما اتركه، انا انصح الشباب لا يتركوها. يابا، ينصحكم لا يترك التدخين، وانا بالنسبة لي عفتك.